السلام عليكم، مرحبا بكم في القناة وفي فيديو جديد. معكم ليلى، كنتمنى تكونوا ان شاء الله بخير وفي صحة جيدة دائما. كيف كتشوفوا الفيديو اللي فات درنا طريقه ديال المخاد وديال الخياطة ديال السلسلة، والفيديو ديال اليوم ان شاء الله غادي يكون عبارة على هذه القطعة هذه اللي هي رغم البساطة ديالها الا انها مهمة بزاف. les embrasses او لا دوك الحزامات اللي كنجمعوا بهم الخوامي ديالنا او الريدويات. اليوم ان شاء الله غادي نشوفوا كيفاش نخيطوهم، يعني كاين فيهم بزاف ديال الاشكال، واليوم غادي نطرقوا لابسط واحد. وهذا الفيديو غادي يستافدوا منه المبتدئين بزاف والمبتدئات، كنحيي الجميع. وباش غادي نبداو في هاد l'embrasse، وبغيت اولا نشير لهاد الكلمة، هي كلمة فرنسية وبصراحة ما عرفتش بالدارجة ديالنا حنا المغربية، اللي عرفت سميت هاد l'embrasse بالدارجة المغربية او باللغة العربية تكتبها لنا في شي commentaire. اولا غادي نبداو، غادي نحتاجو لاربعة ديال القطع ديال الثوب لاننا غادي نديرو جوج ديال les embrasses. انا اختاريت هنا ندير وجه بلون ويعني بال uni، والاخر والوجه الاخر نديرو من المزوق. مقاس 45 على 30 سنتيم. نحتاجو لربعه ديال الشرائط اللي غادي نديرو بهم العلاقات اللي غادي يكونوا في هاد l'embrasse. بالنسبة للشكل ديال هاد les embrasses كاينين بزاف كي قلت لكم ديال الاشكال، ولا نتوما بغيتو نديروا واحد جوج الفيديوهات على هاد اولا جوج اشكال اخرين نزيدوهم، كتبوا لي في les commentaires ونديروهم حتى هما، راه يعني كنحتاجوهم بزاف ومهمين وكيعطيو واحد المنظر لل rideau ديالنا. بالنسبة للشكل ديال اليوم انا غادي ندير هاد الطريقة هادي، يعني تنيت الثوب على جوج، غادي نحسب واحد 10 ديال السنتيم وندير واحد العلامة. وغنجيب المقص وغادي نجي من الجهة ديال الثنية ديال الثوب الفوق، وغادي ننزل بشكل مائل لعند هذيك العلامة اللي درنا، كيجي الشكل بحال هكذا. وغندوزو نفصلو الشكل ديالنا على القطع الاخرين اللي بقاو، يعني قطع بثلاثة. دابا غادي ندوزو للمرحلة ديال الخياطة. باش نخيطوهم كناخذوا القطعة الاولى اللي هي اللي فيها ال dessin، وغادي نحطوا الوجه ديالها تيكون مقابل معنا، وكنحطوا القطعة الاخرى اللي unie عليها، يعني الوجه تيكون على الوجه. الشرائط اللي فصلنا كنتنيهم بهذه الطريقة هذه، وكندوزو لهم خياطة بحال الشكل ديال بي. وخديت هذوك الشرائط اللي خيطنا غادي نتنيهم بهذه الطريقة هذه، كنثبتوهم بالنفايت في الجناب ديال l'embrasse. وكنحطوا عليهم ال doublure وكندوزو خياطة وحده. وما نساوش نخليو واحد 10 ديال السنتيم ديال الفتحة فاش نكونوا كندوزو الخياطة. كنحيدو دوك الطريفات اللي زايدين من الجناب وكنقلبوا القطعة وكندوزو واحد مصلوح. باش غادي نسدو هاد الفتحة هادي غادي ندوزو واحد الخياطة سايرة دايرة على القطعة كلها على تقريبا نص سنتيم ديال الحاشية وصافي. هي هادي. من بعد كان المصلوح كيف تنقول لكم دائما هو اللي كيعطي ال finition الاخرانية. الفيديو ديال اليوم هو هذا. كنتمنى هذه الفكرة تعجبكم وتطبقوها وما تبقاش تجيكم شي حاجة اللي صعيبة. بالنسبة للتساؤلات انا مستعدة، يعني راه الاشارة نجاوب على جميع التساؤلات. راسلوني على الصفحة ديالي اغدليله، وان شاء الله الحاجة اللي ما فهمتوهاش نعاود نشرحها بكل فرح. الى نتلاقاو ان شاء الله في الفيديو القادم. كنقول لكم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.